راسه جوا يكون ما بيهمني تحملوه مثل ما هو. يلا ماما، يلا ماما. ايه ماما. هذا جوا، فوت جوا، فوت استقر يلا فوت استق ايش الحال؟ السن دلبه هيك او منين؟ لا راح تحت تحلفي؟ اوكي عم يعمل وين عم ينزف؟ بايده من تاني مال. اوكي عم ينزف. Still breathing. يلا ماما، يلا ماما قومي. ماما I prefer for you to wake up. يلا ماما قومي please ماما. ظهر في طوب الأجر